دونك غادي نمشيو للتمرين الثاني. التمرين الثاني اللي غادي يكون فيه الضرب والقسمة ان شاء الله. غادي نشوفو التمرين الثاني اللي هو الضرب. دونك هنا الطابلو كما قلت لكم الا يعني هنا ديجا قديتهم، يعني الا سميتو غادي ديسينيوهم، ديروا بوز الفيديو ديسينيوهم عافاكم ومن بعد نكملوا التمرين. دونك هنا دي ماتيريال اللي هما لي ماتيريال ميكرو اورديناتور، ان اورديناتور، ان بي سي بورتابل، امبريمون. هنا لي ماتيريال عندنا دي كونتيتي شحال بعنا ولي بري يونيتير ديالهم، يعني كل وحده شحال باش كتباع، وهنا غادي نحسبوا التوتال ديالهم. يعني عادي مثلا نديرو دي زيكزامبل. هنا مثلا بعت 25، هنا مثلا 15 اونطري، هنا مثلا 12 مثلا. هنا البري يونيتير باغ اكزومبل 4000 entrée, PC portable 6000 par exemple, imprimante 2000. Ce sont des exemples. Donc هنا كما قلت لكم هنا هادو غادي يكونوا فلوس بري يونيتير سهله كما شفنا في التي بي الاول. غادي ندير سيليكسيوني، ياك غندير سيليكسيوني، لاحظوا معايا سيليكسيوني كامل هادو حتى اللي سميتو اللي مازال ما حسبتش. وغادي نمشي ندير كليك دروا فورما دو سيلول مونيتير، غادي نكليكي هنا فاش كان الرمز ديال الاورو، وغادي نمشي للكلافي ندير مات. فوالا مات اوكي. فوالا هادي هي دابا تحول يعني بالعمله المغربيه 4000 درهم 6000 درهم 2000 درهم. دونك هنا نحسب التوتال هو لو بري يونيتير في الكونتيتي، يعني شحال بعنا في البري ديال كل وحده. دونك سهله ايغال كونتيتي مضروبه في البري يونيتير. دونك هذه هي الطريقه العاديه، متفقين؟ دونك فونكسيون كونترول بلس زد، فونكسيون هي ايغال برودوي بي ار برودوي دوبل كليك، كندير سيليكسيوني كلشي، كنسيليكسيوني كلشي دقه وحده وكندير اونطري. فوالا وكندير كوبيي. فوالا يعني ساهله. هنا غادي نديرو التوتال ديالهم فونكسيون اس او دوزيام، غادي نسيليكسيوني هادو اونطري. فوالا التوتال ديال لي ماتيريال، يعني التوتال الفلوس شحال، يعني شحال تخلصت في لي ماتيريال اللي بعت. يعني دائما يعني التوتال كيكون في الكونتيتي فوا البري يونيتير. هنا غادي نمشيو نشوفو مثلا هنا بغيت ندير كغا. قبل غادي نوري لكم دي راكورسي اخرين لي ساهلين، شفنا يعني ساهلين، يعني شفنا في الفيديو اللي فات. الفيديو الثاني شفنا كيفاش كنجي اجوتيو دي كولون، يعني كنمشي كندير سيليكسيوني الكولون وكندير كليك دروا انسيرسيون. سي كلير. الا بغيت نسوبريميه كنعاود ندير كليك، كندير كليك دروا كندير سوبريمي. فوالا هنا في الكلافي ساهله، انا ما محتاجش كاع، ما محتاج لاسيغي. غادي نمشي مثلا هنا بغيت نزيد كولون ما بين كونتيتي ولا بريونيتي، ولا مثلا بريونيتي والتوتال. سي يعني عادي. شنو غادي ندير؟ غادي ندير كونترول بلس وكيعطي ليا واحد الفينيتر صغيره. يعني شنو غادي نزيد؟ بغيت نزيد كولون. فوالا كنديبلاصا غير بلي فليش، يعني ما بلا لا سيغي بلا والو. كندير كولون اونتي وكندير اوكي. سي كلير. غادي نعاود غادي ندير ليه كونترول، بغيت نسوبريمي. شنو غادي ندير؟ غندير كونترول ناقص، كونترول ناقص وشنو عطا لي سوبريمي. شنو غادي نسوبريمي؟ كولون اونتي اوكي. سي كلير. مثلا بغيت نزيد دو كولون، نزيد جوج ديال لي كولون هنا. شنو غادي ندير؟ كيفاش غادي نسيليكسيونو؟ انا مثلا ما عنديش لا سوري. غادي ندير نحط الفليش ديالي هنا وغادي ندير شيفت ونسيليكسيوني السيلول الثانيه، وغادي ندير نحط صبعي على كونترول بلس، وغادي لا فينيتر وندير كولون اونتي. فوالا الطابلو ديالي زادو فيه دو كولون. هنا غادي ندير زومي، لان اصلا زوميت راه عندنا هنا الزوم. فوالا كنصل 100% زوم، درت زوم باش يبان الطابلو مزيان. دونك هنا الزوم. فوالا الطابلو ديال دو كولون. باش نسوبريميهم غادي نعاود نمشي ندير سيليكسيوني هاد دو كولون لي زدت، كونترول
موان كونترول ناقص كنديبلاصا بلي فليش كولون اونتي اوكي. كنتمنى بأنها راه واضحة. دونك غادي نمشيو للتمرين الثالث ديال القسمة. هنا مثلا عندنا لي ميكرو اورديناتور بيسي بورطابل امبريمون يعني بحال يعني هنا غير غادي يكون عندنا القسمة. مثلا عندنا هنا تباعو مثلا بمجموع 30,000 درهم. هنا مثلا مجموع ديال 20,000 درهم. هنا مثلا مجموع ديال 15,000 درهم. هنا كونتيتي لي تباع 15. هنا مثلا 12. هنا 8. دونك القسمة العادية كنهز العدد وكنقسمو على المقسوم ديالو كندير اونطخي. هذه هي الطريقة العادية. دونك غادي ندير سوبريمي. دونك ولكن اكسل دار لينا الفونكسيون اللي هي فونكسيون كوسيون. عندنا الكوسيون هي هذه كوسيون. كنهز العدد وكنقسمو على المقسوم ديالو كنسيليكسيوني البري توتال وكندير بوان فيرغول على الكونتيتي. فوالا اونطخي. هنا كذلك كوسيون دوبل كليك العدد كندير بوان فيرغول على المقسوم ديالو كندير كوبيي. فوالا هنا هادو فلوس وهادو كذلك فلوس. دونك غادي نسيليكسيونيهم غندير كليك دروا فورما دو سيلول مونيتير. هنا ماد اونطري. دونك عوض باش نعاود تاني نسيليكسيوني هادو عندي سهله. غندير واحد نسيليكسيوني وحده غنكليك على واحد السيلول وغادي نمشي لغوبرودوير لا ميزون فورم. هادي كدير غوبرودوي يعني كتعقل على الميزون فورم والشكل يعني البوليس طاي ديالو كلشي. غندير هكا وغادي نسيليكسيونيهم كاملين. فوالا هنا عندنا ايكال سوم دوبل كليك سوم ديالهم اونطري. دونك هادو هما السوم. فوالا هنا مثلا بغيت ندير كغا. هنا باش مثلا ندير كغا غادي ندير سيليكسيوني وغادي ندير كونترول جي كونترول بلس جي. هنا مثلا كذلك غادي نمشي نهبط ندير شيفت سيليكسيونيهم كونترول بلس جي. هنا مثلا كذلك تعادو شيفت سيليكسيوني كونترول بلس جي. وكذلك بغيت يكونو ايطاليك هي كونترول بلس اي. الا بغا يكونو سولينيي كونترول بلس او. مارش. دونك هذا هو التمرين ديالنا ديال هذا الفيديو. كنتمنى انه كلشي واضحين ان شاء الله. كنشكركم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.